ما هي أسراري لقطع تناول السكر لمدة 60 يوم؟ معقول يا دكتور؟ تعرف عليها. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. إذا كنت تعاني مثلي من زيادة الوزن والسمنة، تابع هذه التجربة الواقعية لحرق الدهون وخسارة الوزن. اليوم أقاسمك أسرار كيفية قطع تناول السكر بطريقة سهلة وصحية. كلكم متابعين هذه التجربة، وطبعا أنا توقفت عن تناول السكر بشكل نهائي، وفي 1/4 أتممت شهرين 60 يوم من عدم تناولي نهائيا للسكر. طيب شلون وصلت لهذه المرحلة؟ كيف وصلت لهذه المرحلة؟ خلينا نتعرف على هذه النقاط. طبعا أنا من الناس اللي كنت أحب تناول السكر مع القهوة مع الشاي، وطبعا أنا أتناول هذه المشروبات بكميات كثيرة خلال اليوم طبعا، وكنت أتناول كمية كبيرة من السكر خلال اليوم. أول سر من هذه الأسرار هو أنا يعني اتفقت مع نفسي وهيأت حالتي النفسية إنه ترى السكر ينطيني مضار كثيرة، ويجب أن أتخلص من هذه العادة الغذائية السيئة. ولذلك هيأت نفسي من الناحية أو هيأت نفسي وحالتي النفسية للتخلص من هذه المشكلة، وأخذت القرار واتفقت مع العقل. أول نقطة. ثاني نقطة، بدأت تخفيف تناولي للسكر. بدأت عملية قطع تناولي للسكر بشكل تدريجي. لم أقطع السكر بشكل مباشر، ولكن قطعت السكر على مراحل مختلفة. فبدأت بتخفيف تناولي للسكر. مثلا كنت أتناول باليوم على سبيل المثال 10 معالق سكر أو 15 معلقة سكر، فبدأت كل مثلا أسبوع أخفف ملعقتين من السكر لكي ما أحس بأنه صار علي تغيير. هاي النقطة الأولى أو السر الأول، أنك تخفف أو تقطع السكر بطريقة تدريجية. طبعا بعد ما توصلت لمرحلة جيدة وكمية جيدة من تخفيفي لكمية السكر، وجدت سر ثاني وحيلة أخرى، هو نقلت تناولي للسكر من الفترة المسائية إلى الفترة الصباحية، يعني لحد فترة العصر. وبهذا يعني نفس الكمية السكر اللي كنت أتناولها بالصباح ووقت الظهر ما تغير علي شيء، ولكن قطعت أثناء المساء. وطبعا هذا ساعدني بأيضا التخلص من الوزن، لأن السكر بالليل أيضا يعني ينطيك وزن ويتحول إلى شحوم وهذه الأمور كلها. فبهذه الطريقة والسر الثاني خففت من تناولي للسكر. ما تغير علي بالفترة الأولى من اليوم بالنسبة لمذاق القهوة والشاي. وبهذه الطريقة وبهذه الحيلة يعني قدرت أتفق مع عقلي إنه ترى يعني ما تغير عليك شيء في بداية النهار، ولكن بالمغرب وبالليل قطعت السكر. وبعد التخلص من هذه الفترة أنا الآن صار لي شهرين لم أتناول السكر إطلاقا. طبعا ما هي الفائدة التي تعود عليك؟ أنا ذكرتها في حلقات كثيرة، ولكن أعيدها. إنه بالنسبة لي شخصيا ومن تجربتي إنه أحس بالنشاط، نفسيتي مرتاحة، عندي راحة نفسية، هدوء. وطبعا شيء مهم جدا هو تركيزي بالعمل. تركيزي، تحس إنه ذهنك صافي، ما عندك أوجاع بالرأس، أمرار كانت حتى يعني تحس إنه بعد ما تأكل الشاي والسكر والأمور كلها إنه يعني يصير عندك حالتك النفسية يعني متعب، يصيبك خمول، وهذا شيء طبيعي بسبب تناول السكر بكميات كبيرة. طبعا النوم، تحس بعمق بالنوم، ضغط الدم، الأمور أوكي، ضغطك يتحسن، جميع هذه الأمور. ولكي تتأكد من الإيجابية التي تحصل عليها من قطعك لتناول السكر،
يمكنك عمل تحاليل للدم ونسبة السكر بالدم والأنسولين وهذه الأمور كلها. طبعا اللي يحب يتأكد من هذه الأمور، وسوف تجد التغيرات الإيجابية على صحتك. ولكن كالعادة أنبه لنقطة معينة، أنه أنا قمت بقطع تناول السكر بطريقة تدريجية، وكما أذكر في قسم السكر أو تناول السكر الموجود في هذه القناة، أنه يجب أن تتعامل مع مادة السكر كمادة مدمنة، لأن جسمك وعقلك تعود عليها، ولذلك يجب أن ننسحب من تناول السكر بطريقة تدريجية ونعامله معاملة الهرمونات. طبعا أتمنى لكم جميعا أن تخففوا تناول السكر والحلويات وتصلوا لمرحلة قطع السكر بشكل صحي وصحيح. تابعوا هذه القناة، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. أحبكم بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.